ولمتابعة آخر التطورات ينضم إلينا من الهيئة العامة للطيران المدني محمد بن حمود السيابي، أخصائي أرصاد جوية. محمد، ما آخر مستجدات الحالة المدارية على ضوء التنبيه الأول؟ مساكم الله بالخير. أول شيء نعم، على حسب آخر تحاليل المركز الوطني للإنذار المبكر في الساعة 7 مساء هذا اليوم عن وجود تشكل منخفض جوي في شمال غرب الهند بحالة سواحل بحر العرب. طبعا لا يزال كمنخفض جوي متواجد في الجمهورية الهندية. خلال الساعات القادمة وخلال 24 ساعة بإذن الله سبحانه وتعالى هناك من التوقعات إن شاء الله بالتحرك إلى اتجاه الغرب، وراح يدخل على بحر العرب مع احتمالية تعمقه إلى منخفض مداري خلال الساعات فيما بعد. لا تزال التوقعات المركز الوطني للإنذار المبكر تشير إلى تقدم هذا المنخفض المداري خلال الساعات 48 ساعة باتجاه سواحل السلطنة. وكان المركز الوطني للإنذار المبكر طبعا أصدر تحذير للبيان رقم 1، وكذلك التحذير من هذه الأمطار خلال الحالة الجوية المتوقعة. من الغد إن شاء الله راح تكون هناك سحب متوسطة وعالية الارتفاع راح تنتشر على جميع تقريبا محافظات وولايات السلطنة. خلال الساعات القادمة تكون هذه السحب حاضرة على المناطق الصعيدة. الأمطار إن شاء الله متوقعة عند اقتراب المنخفض المداري اللي هو راح يكون خلال 48 ساعة على سواحل السلطنة. الذروة هذا المنخفض أو هذا المدخل المداري إن شاء الله راح تكون من يوم السبت، ظهر يوم السبت. هناك بعض الأمطار قد تكون الأمطار الغزيرة أو في بعض المناطق مصحوبة بعض الأمطار بعد الرياح. كذلك احتمالية جريان الأودية واردة بشكل كبير جدا من خلال هذه الحالة. نسبة يعني لغزارة هذه الأمطار والتي متوقعة من 40 إلى 60 إلى 100 ملم في خلال 24 ساعة خلال ذروة هذه الأمطار. التوقعات جيدة مبشرة لحد الحين، لا تزال على نفس المسار. توقعاتها من الشرق إلى الغرب على سواحل السلطنة خلال 24 ساعة القادمة أو قبل أو إن شاء الله بعد 24 ساعة راح تكون الذروة يوم السبت بإذن الله سبحانه وتعالى. محمد، ما المحافظات التي ستشتد فيها غزارة الأمطار أكثر؟ تقريبا المناطق اللي هي المطلة على البحر عمان، وكذلك بعض المناطق المطلة على بحر العرب اللي هي أقرب إلى هذه الحالة المدارية عند دخولها إلى أو اقترابها من هذه السواحل. هي أول المناطق اللي هي راح تشهد غزارة هذه الأمطار. كذلك الأمطار الرعدية، وكذلك هناك احتمالية أن تكون مصحوبة بعض الرياح الهابطة خلال هذه الساعات خلال ساعات الظهيرة أو عند اقترابها من السواحل الصفراء. الأمطار الغزيرة متوقعة خصوصا على المناطق الساحلية ما بين منطقة ولاية صور إلى محافظة مسقط، نفس الشيء خلال بداية الحالة الجوية. الأمطار غزيرة على الجبال، كذلك الأودية بتكون حاضرة. ممكن انها تكون بعض الاوديه تكون جارفه من خلال هذه الحاله. كل المؤشرات جيده لحد الان، نفس التوقعات اللي كان المركز الوطني للإنذار المبكر اشار اليها في السابق لا تزال هي نفس المعطيات. تحركاتها لا تزال في نفس المستوى تقريبا من الشرق الى الغرب. الحاله لا تزال من التصنيف من المنخفض حاليا الى منخفض مداري، ممكن ان خلال الساعات القادمه ان شاء الله باذن الله. نعم محمد، ذكرت ان المنخفض ستصاحبه رياح هابطه، يعني كم تقدر اقصى سرعه للرياح يمكن ان تصاحب هذا المنخفض؟ عاده ما تكون السحب الركامية أو السحب الناشئة من خلال هذه الحالة تكون هناك مصاحبة لرياح. الرياح الهابطة أو الرياح النازلة تقدر نقول من 20 إلى 30 إلى ممكن تصل إلى هبات إلى 50 عقدة، هذا شيء وارد. كذلك الرياح المصاحبة للمنخفض المداري اللي هي ما بين 20 إلى تقريبا 28 عقدة بتكون مصاحبة بشكل مستمر. هذه الرياح خصوصا على السواحل راح بتكون من الشمالية الشرقية ثم إلى شرقية إلى غربية. نفس الحالة بتكون على بعض المناطق الصغيرة. هي هناك حتى بعض
من السحب الركاميه راح تكون احتماليه حتى لحبات البرد وارده بشكل كبير، خصوصا على المناطق الجبليه وارده بشكل كبير خلال هذه الحاله. الحاله لا تزال بنفس التصنيف، بنفس غزاره الامطار المتوقعه، والمركز الوطني للمبكر لا يزال يعني اصدر التنبيه رقم 1 وخلال هذه الساعات القادمه، خلال 12 ساعه القادمه اذا في تغيرات ثانيه راح تكون هناك تنبيه او ما شبه من ذلك من خلال الساعه. إلى أي مدى ستكون هناك خطورة على المناطق المنخفضة والساحلية؟ شيء طبيعي، يعني الامطار اللي هي تكون من 60 الى 100 تكون هنا الامطار بتكون الامطار الغزيره، الاوديه تكون في بعضها بتكون جارفه. طبعا المناطق المنخفضه تكون معرضه بشكل كبير للانجراف او ما شبه ذلك. الامطار هذه يعني اللي بتكون خصوصا المناطق الجبليه اللي هي محافظه مسقط بالتحديد، وانا اذكر هنا محافظه مسقط بالتحديد، اذا صارت عليها المناطق صارت عليها هذه الامطار والامطار الغزيره راح تكون هناك بعض الاوديه تكون الجارفه، وطبيعه محافظه مسقط كذلك تكون انها كثيفه السكان او كثيفه المباني. يعني نتمنى من الجميع اخذ الحيطه والحذر خلال هذه الامطار، خصوصا مساء يوم السبت اللي هي تكون ذروه هذه الامطار باذن الله سبحانه وتعالى. محمد بن حمود السيابي، اخصائي ارصاد جويه، شكرا جزيلا لك.